ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير، منطرحا أمام بابك الكبير، أصرخ في الظلام أستجير، يا راعي النمال في الرمال، وسامع الحصاة في قرارة الغدير. صرختي الأولى كانت إليك، وندائي الأول، ونغنغتي ومناجاتي، وجودي، بشريتي، ضعفي، خوفي، حزني، فرحي، كلها تقودني إليك. ذات مساء كنت بين خيان الأثل في حاجة أمي، كان الظلام بيني وبينك، كانت السماء أبعد في نظري والخوف أقرب في قلبي، والطريق إلى النور طويل. وعندما وصلت مسحت أمي على رأسي وقالت: يا ولدي، الطريق إليه آمن، انتبه أن تتوقف. ثم أشارت إلى الأعلى، ومنذ ذلك الوقت وأنا أحاول الصعود إليك، وكلما اقتربت منك وجدتك أقرب إلى قلبي وأبعد من خيالي. كانوا يعقدون التسبيح بأصابعهم: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وأنا طفل صغير إلى جوار والدي، بدأت أعد 1، 2، 3، 4 حتى 100. ابتسم لي والدي وأخبرني بالمعنى. من يومها أدركت أن الطريق إلى الله أعظم من تلك الأرقام. يأتي اسمك مجلجلا على لسان أحدهم فأخاف، وضع الحواجز دونك، السدود والحفر. وعندما أفقت من تلك الوحشة أتاني نداؤك الأجمل: يا عبدي. وأجبتك: يا رب، أحببتك قبل أن أخافك، وكلما سمعت اسمك صرت به أكثر ثراء. يأتي اليقين بعد الشك، يأتي منثالا بجمال ما أودعته وأبدعته في أعماق المحيطات وأجواز الفضاء، في ألم الأمهات وعجز الأسئلة ومرارة الفقد. يأتي التضرع باسمك، في وهن الجسد وضياع الروح وقسوة الخسارة يأتي التبتل إليك. يا رب، كنت معي في ظلمة الرحم، في طفولتي وأحلامي، في تفاصيل الصغيرة، كنت معي في الإخفاق والنجاح، في مواجهة الحياة، في الانطلاق والنهاية، أمام ألسنة جارحة وخلف مخالب الظلام. يا رب، وأنت الجميل الذي خلقتني جميلا وأردت لي أن أكون كما خلقتني، أبقني على فطرتك بعيدا عن تشويه ذاتي. يا رب، وكل نفس يقربني إليك، وكل صباح أستفتح فيه بذكرك، امنحني القوة ألا تتعثر خطاي في مسيري إليك. يا رب، أعطني حرية بقدر عبوديتي لك، ويقينا بقدر أملي فيك، واجعل ما بيني وبينك مسافة حب وقربها. يا رب، منحتني عينين ولسانا وشفتين، اهدني ألا تنشغل هذه الجوارح بغيرك عنك. يا رب، وأنت الكبير في عليائك وأنا الهباءة في كونك، فكن أنت الصاحب في سفر الحياة.